السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير. كيف ما العادة، تفريشه ديال 12 مخدة وخمسة ديال الطلامط، واحد كيغطي 4 متر، جوج في جوج، وثلاثة كيغطيو جوج جوج جوج، اي خمسة طلامط. كاينه 12 مخدة خدمناها بالغرغار و double لسان، الخياطة اللي جارية على الموضة، والطلامط مخدومين بالمضام. كل طلميط ديال 2 متر فيه مضمه، والطلميط ديال 4 متر فيه جوج مضام. اللي بغاة مرحبا. هاد التفريشات كيف ما العادة انا كنخيطهم في هاد العبار standard. اللي بغى شي عبار يعطيه ليا ونخيط ليه كثر، الا كان كثر او قل ما كاين حتى مشكل. المهم انا دائما كندير خمسة طلامط، واحد فيه جوج، طلميط فيه 4 متر كيغطي جوج سدادر، وطلميط ديال جوج، واحد اخر ديال جوج، واحد اخر ديال جوج. كنحاول نشرح لكم ما امكن. وبالنسبة للمخاد راه كنصوروا بيهم الناس بزاف، كيتصلوا بيا كيسحبوا حتى المضارب وحتى المخاد عامرين. لا، راه غير كنصوروا باش كنديروا الموديل. هاد التفريشه راه متواجدة في كازا، اللي بغاها مرحبا والف مرحبا. الثمن ديالها هو 800 درهم، بالحزامات بلاستيكات، مخيطه ناضيه، غير وصلي وفرشي. وكما كتشوفوا هذا راه الكاليفورنيا ال anti-tache. هاد الثوب راه عملي، صبن ورد، دغيا يتصبن دغيا ينشف، وكيجي راقي في التفريشه ديالو. هاد الزواقه راه دائما لاعبه على ال tendance، هاد الزواقه راه ما كتموتش، هذه محبوبه الجماهير. الثمن ديالها هو 800 درهم. اللي بغاة يتصل على الرقم 06 96 86 55 71. اعيد الرقم 06 96 86 55 71 كازا. وراه كاين التوصيل لجميع المدن المغربية، كيف ما جرات العادة كنصيفط لجميع المدن. التوصيل ما كيفوتش 45 درهم، وسلعتك توصلك في